أدخلوه قبره، وإذا بالقبر قد تحول ظلاما موحشا. بدا العذاب والأهوال من عقارب وثعابين وديدان، وجات ذيك الرصعة الله يقول رسول الله لا ينجو منها حتى ولي. فإذا رصعه الله تكسرت أضلاع صدري، فتذكر حليب أمي وخرج من أنفي. هذا مو فيلم، مو حكي حتى نهيج أنفسنا. لا يا ويلي، ما منكم إلا واردها. أي ظل يبكي يصرخ، وإذا بنور بعيد يقول له يا فلان نسيتني، لا تنسوا الزهراء، إذا جاء ملك الموت لا تنسوا الزهراء. حبايبي مؤمنين مؤمنات، يا ما أنا وانتو نشتكي بلو مصايب، إذا تريد برد قلبك وسكون قلبك في أشد المصايب لا تنسى الزهراء. عند ملك الموت تذكرها، لا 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 لا، عند المغتسل تذكرها، عند اللحد تذكرها، عند منكر ونكر تذكرها، عند النشر تذكرها، عند الحشر بين يدي الله تذكرها، فوق الصراط تذكرها. قالت لنسيتني فلان، من صاحب النور وهذا الصوت الذي شرح صدري وأنست به نفسي؟ قالت كنت تذكرني في الدنيا، لماذا نسيتني في قبرك؟ من أنت أيتها الجليلة المعظمة المكرمة وأن صوتك ونورك قد دخل على صدري الفرح والسرور والطمأنينة؟ قالت أنا الزهراء. إذا أردت أن قبرك يتوسع واللحد يتفسح والظلام ينجلي والهم والغم والكرب والأهوال تنجلي، فنادي باسمي. صار ينادي يا زهراء، كلما نادى يا زهراء توسع اللحد والقبر وانجلى الظلام والهم والغم وتحولت روضة من رياض الجنة. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكات، المشكات ابنتي فاطمة. أي يا زهراء، يا زهراء، تفضل يا حبيبي، يا زهراء، يا زهراء.